ضع القرنفل مع زيت الزيتون في هذا المكان كل ليلة قبل النوم، ولكن لا ترتكبوا هذا الخطأ الذي يرتكبه ملايين الناس. ماذا يحدث عند تناول القرنفل مع زيت الزيتون؟ وكيف تستخدم مزيج القرنفل مع زيت الزيتون بالطريقة الصحيحة؟ وما هي الأمراض التي يعالجها مزيج القرنفل مع زيت الزيتون؟ وما هو أفضل وقت تتناول فيه مزيج القرنفل مع زيت الزيتون؟ وهل لمزيج القرنفل مع زيت الزيتون فوائد تعالج أمراض البروستاتا؟ وماذا عن فوائد مزيج القرنفل مع زيت الزيتون وأضراره لمرضى السكري ومرضى القلب ومرضى الضغط؟ وهل لهذا المزيج فوائد تعالج أمراض الكبد؟ وهل يساعد تناول مزيج القرنفل مع زيت الزيتون في خسارة الوزن؟ وما هي طريقة استخدام القرنفل مع زيت الزيتون لعلاج العقم والأمراض الذكورية؟ ستتعرف معنا على إجابة جميع هذه الأسئلة، ولكن فضلا وليس أمرا صل على النبي في تعليق. ادعمنا بالضغط على زر الإعجاب وشارك الفيديو مع أصدقائك. وإذا تناولت القرنفل أو زيت الزيتون ولو لمرة واحدة قم بالضغط على زر الإعجاب وفعل زر الجرس وشارك الفيديو لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. هل تعلم إنه يمكن علاج البروستاتا بزيت الزيتون والقرنفل؟ وبعض المواد الطبيعية الأخرى يعرف كل من زيت الزيتون والقرنفل بخصائصهما الطبية المفيدة المضادة للأكسدة والالتهاب، والتي تعمل على تقوية المناعة. ولكن ما هي مدى فعالية هذا المزيج المذهل في علاج مشاكل المسالك البولية وخاصة البروستاتا؟ هذا ما سوف نوضحه في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية، والذي سنتحدث فيه عن طريقة استخدام مزيج زيت الزيتون والقرنفل لعلاج العديد من الأمراض الصحية وخصوصا الأمراض الذكورية. فنادرا ما يخلو منزل من القرنفل أو زيت الزيتون، خاصة في القرى والمناطق الريفية. لذلك فإن مناعة الأشخاص الذين يعيشون في القرى وما زالوا يعتمدون على الطبيعة في طعامهم وعلاجهم هم الأكثر صحة كلما ابتعدت عن الأدوية، خاصة المضادات الحيوية. واستخدام الأدوية بدون داعي أو بدون وصفة طبية كلما كانت مقاومة جسمك للأمراض أقل. الأدوية بالطبع هي مفيدة في العديد من الحالات وقد أنقذت حياة الملايين، وفي نهاية الوقت قتلت الملايين أيضا. ينتج ذلك عادة من الاستخدام الخاطئ أو بدون داعي. فمن المهم أن تفهم جهازك المناعي بشكل جيد، فقد لا تعلم أنه عندما ارتفعت درجة حرارة جسمك فإن مناعتك تضع جسمك تحت درجة حرارة عالية لقتل الفيروسات والبكتيريا. في حالة إذا وجدت رشح في أنفك فإن هذا يعني وجود فيروسات وبكتيريا داخل أنفك، والمخطط يمنع وصولها ويحتجزها. إذا كنت تعاني من كحة أو عطاس فإن جسمك يطرد الفيروسات للخارج. إذا تبولت كثيرا فإن كبدك وكليتك يعالجون كميات كبيرة من الدم الملوث، وذلك للتخلص من السموم الزائدة أو السكر الزائد. فماذا تفعل في هذه الحالات؟ عليك بالراحة والنوم والحرص على تناول الطعام الصحي. فعندما تكون مريضا فلا تشغل مناعتك بأشياء أخرى، فأنت بحاجة إلى الراحة فقط. إذا لم تستجب لمناعتك فإنها تضعف، بحيث تنشغل المناعة بعدة أشياء في وقت واحد تعالج المرض الحالي وتدافع عن جسمك ضد العديد من مسببات الأمراض، وربما لن تتمكن من هذا أو ذاك. ولقد أثبت ما يمر به العالم اليوم وما يعنيه من الفيروسات المنتشرة في الفترة الأخيرة، أثبتت أن المناعة هي أثمن ما يمكن أن يمتلكه الإنسان، وأن الأدوية الخاطئة ونظام الحياة الحالي كانوا سببا مباشرا في فقدان العديد من الأشخاص لحياتهم. لذلك كل ما عليك فعله هو مساعدة جسمك لتقوية مناعتك، ويمكنك فعل ذلك باستخدام أفضل مزيج صحي لتقوية المناعة ولتعزيز صحة أعضاء الجسم، وهو مزيج القرنفل وزيت الزيتون. وما هي طرق علاج البروستاتا بالقرنفل وزيت الزيتون؟ أولا يجب الإشارة إلى أن البروستاتا غدة تناسلية ذكورية، وقد تصاب البروستاتا بالعديد من المشاكل الصحية مثل احتقان البروستاتا، وهي شائعة عند الشباب قبل سن الزواج، أو التهاب البروستاتا، وهي ورم حميد يسبب التهاب وتضخم في غدة البروستاتا أو تضخم البروستاتا، وهو ورم غير حميد يصيب معظم الرجال بعد سن 50. يمكن علاج البروستاتا بزيت الزيتون والقرنفل جنبا إلى جنب، وذلك مع تحسين نمط حياتك. ولكن عزيزي المشاهد، لا تهمل إطلاقا زيارة الطبيب إذا كانت الأعراض شديدة مثل حرقة البول وآلام أسفل البطن أو استمرت لأكثر من أسبوع.
كيفية علاج البروستاتا بالقرنفل وزيت الزيتون. الوصفة الأولى لعلاج البروستاتا. المكونات: نصف ملعقة قرنفل مطحون، ملعقتين زيت الزيتون، ملعقة عسل نحل. طريقة التحضير: امزج كل من القرنفل المطحون مع زيت الزيتون وعسل النحل، وتناول ملعقة من هذا المزيج يوميا في الصباح على الريق. مع التنويه: إذا كنت تعاني من قرح هضمية لا يمكن عليك تناوله على الريق، ويمكنك استخدامه بعد الإفطار ب60 دقيقة. الوصفة الثانية: القرنفل مع زيت الزيتون والزنجبيل والعسل لعلاج البروستاتا. المكونات: 3 حبات قرنفل، جذر زنجبيل طازج 5 سنتيمتر، ملعقتين عسل نحل، كوب ماء ساخن. طريقة التحضير: قم بتقطيع جذر الزنجبيل إلى مكعبات صغيرة، وبعد ذلك انقعهم مع حبات القرنفل في كوب الماء الساخن لفترة 10 دقائق، ومن ثم قم بتصفية المزيج في كوب تقديم، وأضف إليه ملعقة زيت الزيتون وملعقتين عسل نحل، وبعد ذلك قم بتناول فنجانا يوميا بعد الغداء ب15 دقيقة. الوصفة الثالثة: زيت الزيتون مع القرنفل وحبة البركة والعسل لعلاج البروستاتا. المكونات: 5 حبات القرنفل، ملعقة من حبة البركة، ملعقة عسل نحل، ملعقة زيت زيتون، كوب ماء ساخن. طريقة التحضير: يتم نقع حبات القرنفل مع حبة البركة لفترة 15 دقيقة، ومن ثم قم بتصفية المزيج من حبات القرنفل وحبة البركة، وبعد ذلك أضف إلى المزيج ملعقة عسل نحل وملعقة من زيت الزيتون مع المزج جيدا، وتناول فنجانا يوميا قبل النوم، بالتحديد في آخر اليوم. يمكنك الاعتماد على هذه الوصفات للتخلص من مشاكل البروستاتا مع الحرص على اتباع ال3 طرق بشكل يومي لمدة 10 أيام. ومن الضروري شرب الكثير من الماء والسوائل الخالية تماما من أي سكر، مع العلم أنه بعد الأسبوع الأول إذا كانت النتائج إيجابية يمكن أن تستمر في العلاج لمدة شهر أو حتى تختفي الأعراض. إذا استمرت الأعراض بنفس الحدة لأكثر من أسبوع أو كانت شديدة فلا تتردد أبدا في زيارة الطبيب. نصائح وعلاج البروستاتا: احرص دوما على اتباع التعليمات التالية لتحسين مناعتك والحد من مشاكل البروستاتا وعلاجها. تناول الكثير من الماء والسوائل الخالية من السكر. استبدل السكر بالعسل لتحلية أكوابك المفضلة. تجنب تناول السكر نهائيا. يعمل السكر على زيادة الالتهابات في الجسم، ويجهد البنكرياس المسؤول عن إنتاج الأنسولين الذي ينظم مستويات السكر في الدم. تناول الأطعمة والمشروبات المضرة للبول مثل عصير القصب السكري، مشروب التين المجفف والقرطاسية، ومشروب الشعير. تجنب حبس البول نهائيا. احرص على الذهاب إلى المرحاض بشكل منتظم، خاصة قبل وبعد النوم حتى لو لم تشعر بالحاجة للتبول. حبس البول يفاقم المشكلة، في حين أن التبول يطرد البكتيريا مع البول. تناول نظاما غذائيا متوازن كما ونوعا، هذا يعني التنويع في مصادر طعامك وعدم تناول نوع واحد من الطعام لعدة أيام، مع الإكثار من الخضروات والفواكه الطازجة، خاصة البروكلي، السبانخ، البقدونس، أوراق النعناع، التوت، زيت الزيتون، التفاح، الجزر، والبطاطا الحلوة. تجنب الأطعمة الضارة التي ترفع الالتهابات في الجسم مثل الأطعمة المقلية وتلك التي تحتوي على الزيوت المهدرجة. اللحوم المصنعة مثل اللانشوني بأنواعه والبيف والمواد الحافظة. الملح الصيني مثل الموجود في الإندومي. تقليل القلق والتوتر مع النوم الجيد وممارسة الرياضة. حالتك النفسية هي السبب الأول للمرض أو الصحة. حسن حالتك النفسية لزيادة قدرة جسمك على مقاومة الأمراض بالنوم الجيد. ممارسة الرياضة وتمارين الاسترخاء والتأمل. فوائد القرنفل وزيت الزيتون للجسم. تحدثنا في أكثر من فيديو سابق من قناة الوصفات الزوجية عن فوائد القرنفل وزيت الزيتون والقيمة الغذائية التي يمنحها كل مكون على حدة، وأيضا موانع استخدامه. فمزيج القرنفل وزيت الزيتون يحتوي على الفيتامينات، المعادن، الأحماض، الدهون، مضادات الأكسدة التي تمنع الالتهابات في الجسم وتعزز جهاز المناعة لديك. وقد استخدم هذا المزيج في العديد من الأدوية والمستحضرات الطبية. فزيت الزيتون تتعزز فوائده عند مزجه مع القرنفل، حتى إن البعض يصفون هذا المزيج بأنه خزانة دواء كاملة. فزيت الزيتون غني بمضادات الأكسدة التي تحارب مسببات الأمراض وتمنع الالتهاب. يحتوي القرنفل على السيلينيوم، المغنيسيوم، فيتامين بي وفيتامين سي، كما
كما يحتوي مزيج زيت الزيتون والقرنفل على نسب جيدة من البوتاسيوم والكالسيوم، وهو بالفعل يدخل في صناعة العديد من المراهم والأدوية المضادة للالتهاب. من أهم فوائد القرنفل وزيت الزيتون للجسم والبروستاتا. يعمل هذا المزيج على منع التهاب وتضخم البروستاتا. يحتوي كل من القرنفل وزيت الزيتون على مضادات أكسدة قوية تمنع الالتهابات في الجسم، بما في ذلك التهاب وتضخم البروستاتا وتحفيز تدفق الدم في أعضاء الجسم. يحتوي زيت الزيتون على الأليسين الذي يعمل على تحسين ضغط الدم وتحفيز تدفق الدم في البروستاتا وإلى الأعضاء الذكرية والأنثوية. يسمح هذا بوصول المغذيات بشكل جيد إلى البروستاتا وإزالة الاحتقان وتطهير السموم من الجهاز التناسلي بالكامل، حيث يحمل الدم تلك السموم إلى الكبد والكلى للتخلص منها. الخلاصة: يمكنك علاج البروستاتا بالقرنفل وزيت الزيتون طبيعيا بتناول حبات القرنفل مع زيت الزيتون صباحا، ومغلي القرنفل مع الزنجبيل وزيت الزيتون في منتصف اليوم، ومنقوع القرنفل مع حبة البركة وزيت الزيتون والعسل في نهاية اليوم، مع ضرورة شرب كميات كبيرة من الماء والسوائل. تناول طعام صحي، ممارسة الرياضة، النوم الجيد، الحد من مستويات القلق والتوتر، وعدم حبس البول. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.